السلام عليكم الاخوان، بونسوار اتوس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش نشوفوا الكينتي نتاع غدا فوندغودي لو 23 جويي 2021. غيكون حتى للسبعة وربع، دونك عندكم الوقت فين تشوفوا الفيديو نتاعكم وتلعبوا. وباللي بغيت نقول لكم ديزولي على الفيديو نتاع البارح، راني ما درتوش زعما ديال اليوم ديال الخميس، حيت راكم عارفين هاد اليومين د العيد بنادم راه ما مساليش، عنده ما يدار العائله. المهم احنا رجعنا دابا، عدنا باش الناس ما يقولوش راه حنا مشينا في حالنا، وعدنا بالجديد. وبغيت نبارطاجي معكم اللعب نتاع اليوم ديال جروب اون لي كاين تي في، بلي كنقول لهم بالصحه وبون عيد وهنيئا لكم لوردر ديال رينيون 4 كورس 4 و10 البونيسات ديال الربعه. هكا لوردر 10 9 8 1 شون توتال. بالنسبه للكينتي ديال العشيه كان خاصنا فيه 12، دونك ما شديناش، دوماج. مي هذا يخلفو. كنعاود نقول الجروب اون لي كاين تي في بالصحه والراحه، دقوا السكات الدراري، دقوا السكات وخلي اللي بغى يدوي يدوي. انا عارف كاين العديان بزاف كيدويو، كيقول لك تخربيق ما تخربيق، حنا كنخربقوا، حنا راه كاع ما كنخربقوا، حنا راه كنعاونوا الناس، كنتهلاو في الناس باش هما يقدروا يتخلصوا ويعمروا جيبهم. والناس الفاهمين راه ديما كيشدوا على الاقل البونيسات وكيرحموا لينا الوالدين عليهم. كنقول لهم كنتمنى غدا كلشي يتخلص معايا. دونك نبدا الكينتي نتاع غدا اللي غادي يكون فرينيون ان كورس 3 كابورغ 40,000 ديال الاورو، 2750 مترو. دونك بالروندمون ديال 25 متر، 12 و 13 لي مروندين بوحدهم. هنا كاينها 13 بارطون، حاله ساهل، فيديو خفيف ظريف بالزربه. Donc on commence notre quintet avec le numéro 1, c'est Gare de Falaise. L'entraîneur Vélote, le jockey Merer, 109 جور مجرة. عنده ديستونسي يعني من 2019 باقي ما دايرش دخله. عنده ديستونسي في لاتلي، ديستونسي في المونتي اي ديستونسي في المونتي اي ساتيام في لاتلي. دونك بالنسبه ليا كغدا عاود كيبقى داير الدخله اوتوماتيكمون سي مور. Et on continue avec le numéro 2, c'est Go Fast d'Espoir. L'entraîneur Rainbow, le jockey Le Cano. Donc كتبقى عنده ديفيري دو 4، عنده الزيروات بزاف، اي ديستونسي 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 0 0 ساتيام ديستونسي ديستونسي مال دو 5 ديفيري دو 4. دونك بور موا غادي نلعبو لكم غدا كطوكار، ما غاديش نقتلو مالغري الزيروات و ديستونسي، خاصنا طوكار. Et on continue avec le numéro 3, Fabri, l'entraîneur de Jesus, le jockey Tony Lebeller. Donc différé des 4 كتبقى عنده ديستونسي 9 3 ديستونسي ديستونسي. شوفوا هاد 9 اللي داروش مع الكاتيجوري نتاع الكينتي غدا. دونك كما كنشوفوا هنا كيبقى براني، وغادي ناخذ لكم 3 حدا 2 كطوكار. Et on continue avec le numéro 4, c'est Flash de Bossy, l'entraîneur Ecalard, le jockey Pierre Verva, déféré intérieur, ongle de saison 0, 2e, 7e, 4e, 7e. Donc pour la musique نتاعو هنا 2100 مترو، 2675 تا هي مبلاصي فيها. كما كنشوفوا غدا جايبين لنا هالخرشف نتاع العودان في هاد الكينتي. دونك بالنسبه لداك الجوج الاخوان اللي حطيتو لكم كطوكار قبل ما نفريوها مع هاد الكات، هذاك الجوج اللي حطيتو كطوكار يتلعب في لعبه وحده ويتلعب في الراس ويتقتل، يعني يربح ولا ما كاينش. اي نكملوا على هاد الطروه نتاعنا هو اللي كنا فيه. عفوا كنا في الكاتر اللي دايو بيير فيرفا. غادي ناخذ لكم على هاد الدوزيام ك outsider. Donc le numéro 4 c'est un outsider pour moi. Et on continue avec le numéro 5, c'est Gamin de l'air, l'entraîneur Guillard, le jockey Lagadec, 9e 0, 2e distancé, 1er, 8e et 5e. دونك خاسر هنا غرافيتي هنا 2500، خاصو يتلعب هاد 5، وهاد 5 غادي ناخدو لكم ك اوتسايدر، دوزيام اوتسايدر.
Et on continue avec le numéro 6, c'est Florent de Pado, l'entraîneur Monaco, le jockey Alain Lamy, en garde de saison, distancé, 5e, distancé et distancé. Donc pour moi, le numéro 6, c'est mort. Et on continue avec le numéro 7, c'est Gagnon, l'entraîneur Chounou, le jockey Les Bourgeois, 4e, 2e, 3e, distancé et 4e. دونك بالنسبه للمزايا والخصائص ديالو كيبقى ما خاسر ما حتى يعاود في الكاتيجوري نتاع الكينتي ديال غدا اوتوماتيكمون غناخذ لكم 7 كفافوري. دونك لو نيميرو 7 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 8, c'est Godepso, l'entraîneur Michel, le jockey ديسمينيون كتبقى عنده 7ème 6ème 7ème في المونتي. هنا عنده واحد 3ème و 4ème. ندخلوا نشوفوا المزايا والخصائص نتاعو. دونك كيبقى خاسر مع غيتانو جا اوتوماتيكمون هاد الويت سي مور. Et on continue avec le numéro 9, c'est Garde, l'entraîneur Delanoë, le jockey Delanoë, le même entraîneur, le même driver, qui peut déférer des 4. La musique نتاعو 3e, 5e, 3e, distancé, 2e, 4e et 1er. Donc, déférer des 4, كعود براني خاسر مع Gagnon اللي هو 7 اللي خديناه كفافوري. دونك اوتوماتيكمون 9 غنضيفو مع 7 كفافوري. Donc le numéro 9 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 10, c'est Graffiti Bond, l'entraîneur Thomas Jean-Pierre, le jockey David Thomas, 8e, 3e, 3e, 2e, 4e في لا ميزيك نتاعو. دونك ندخلو نشوفو المزايا والخصائص نتاع هاد لونغر بروبليم دو كونيكسيون. دونك داير 8e على غانيون او غارد. دونك 7 و 9 لايحينو 8e. مي بور موا غدا غناخدو ليكم ك 3e اوتسايدر. Donc le numéro 10 c'est un outsider pour moi demain. Et on continue avec le numéro 11, c'est Gabello Jeffy, l'entraîneur Jove, le même entraîneur, le même driver, déféré des 4, 3e distance 5e 0 et 4e في لا ميزيك نتاعو. 51 يوم مجرى. دونك بتيت رونطري تا هو داير 2e على 7 اللي هو غانيون. دونك هاد لو نيميرو 11 مالغري هاد البتيت رونطري اللي عنده غادي نضيفو لكم مع التواكر. دونك لو نيميرو 11 c'est un tocard pour moi demain. Et on continue avec le numéro 12. هنا غتبدا لا روندمون ديال 25 متر. دونك مروندي سي جيتانو جاك، l'entraîneur هويل، لو جوكي فرانك نيفار، كتبقى عنده 5e ديستانسي 2e بروميي. دونك بالنسبه للمزايا والخصائص نتاعو واش ديجا مروندي واش ما مرونديش. دونك بالنسبه ليا هاد الدوز ما يمكنش تجيو تقتلو وغادي ناخذو لكم ك اوتسايدر. غنكمل ب 8 نوي مراتبين فافوري اوتسايدر توكار. Et on continue avec le numéro 13, c'est Guerrière Royal, l'entraîneur roi Balagor, le même entraîneur, le même driver, il n'est pas déféré, mal de 5 ans, distancé 8e 9e distancé. عنده عاوتاني كي ديستونسي بزاف. بالنسبه للمزايا والخصائص نتاعو ما جاري ما تيعاود من الكينتي نتاع غدا. ما بقى ليا غير نقول لكم ها 13 راه مور. وهكا غادي نكون ختمت معكم الكينتي نتاعكم ب 8 ديال النوي مراتبين فافوري اوتسايدر توكار. غادي نقول لكم كان معكم جروب اونلي كينتي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا، بارطاجيو مع صحابكم. اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني كليك عليها ويفعل الجرس باش يبقى يتوصل بجميع الجديد. وبون شونس ا توس اي ا توت اي ميرسي. وغنعاود نبارطاجي معكم هاد لورد لان هاد لورد فهاد لي 3 موا وقيلا هو لورد الرابع.
منهم واحد 3 كنت حطيتهم في اليوتيوب. الا رجعتوا للفيديوهات القدام ملي كنت كندير ورقه والسيلو راه حطيت 3 د الاوردرات في هاد لي 3 موا، وهذا هو الرابع. شديت منهم انا 3، وهذاك اللي زقلت كنت شديت فيه لوردر ديال الكوارطي وديال التيرسي. دونك كنتمناو شي اوردر اللي هو سمين نيت. ديما كيجيونا هاد الاوردرات ديال 2-3 المليون 2.5. ايوا ها هو كيحوم علينا، من بعد يكون خير ان شاء الله. الله يعاونكم الاخوان، و يعني راه باقي لكم الوقت فين تشوفوا هذا الفيديو. من بعد ان شاء الله راه غادي يتقاد كلشي، غنرجعوا الورقه والسيلو اللي كتعجبكم. دابا هاد 10 ايام ولا 15 يوم غادي نبقاو هكا، يعني كلشي قيد فافوري اوتسايدر طوكال. ملي كتكون اتونسيون راه حنا كنعلموا بها، ملي ما كتكونش راه ما كنعلموش بها، يعني باش نديبانيكم ما تبقاوش اون بان. هادشي اللي كاين الاخوان.